اللهم لك الحمد الفضل كله كيرجع الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه عم علينا وكرم علينا وتشتاتي راه غسلات القلوب وغسلات الارض وغسلات كل شيء الحمد لله. اللهم لك الحمد كان حمد الله وجزاك الحمد. الله ينفعنا بها، الله ينفع هاد البلاد هادي، الله يحفظ هاد البلاد، الله يحفظنا وينجينا كاملين، والله يزيد يتكرم علينا. المغاربه كلهم الحمد لله فرحانين بهاد الشتاء اللي جات وهاد الخيرات اللي عطانا سيدي ربي، وكنتمنى من عند الله واللي جاب الله مرحبا بها. كنتمنى الله يدم علينا هذه الفرحه ديال الشتاء ودخل علينا بالتيسير ودخل علينا بلاقد النفع. الصوت الجرى الناس فرحوا والحمد لله، ملي طاحت الصوت الجرى الحمد لله كان العام يولي مزيان. ولكن الحمد لله حنا واخا من الناس اللي ماشي من الفلاحه ولا داك الشيء، ولكن حنا كنبغيو الشتاء كمغاربه، كنبغيو الشتاء وكنبغيو البلاد ديالنا وحنا معتزين. وان شاء الله كنتمنوا عي من هاد الناس هادو اللي كاينين مقابلين هاد الارصاد الجويه ومقابلين البلاد ديالنا باش يشوفوا لهاد الناس اللي كاينين تا هما في بلاصه الثلج هاد المحنه اللي فيها هما حاليا يتعاونوا معاهم ويتساعدوا معاهم. الحمد لله على كل حال على هاد الخيرات، يعني راه كلشي الفرحه عمات المغرب وعمات السكان بهاد الخير، علامات الخير والحمد لله. علامات الخير كاينه الشتاء تحت الشتاء الله يجعل البركه، وباقي ان شاء الله كاينه السيمانه الجايه راه شتنا فاسمو يعني في التقديرات ديال اسمو الطقس بانه راه مازال الجمعة والسبت والحد والله اعلم، والحمد لله على كل حال. الله بخير وعلى خير، تحت الشتواء جات في المناسبه، مشيت البارح مشيت لتحناوت داك الجبال كلهم بيضين والدنيا زينه ومزدهره، وجاي دابا في التران الربيع ناض تبارك الله، الزرع غطى خطو والحمد لله على كل حال. ما تنساش تابونا في لاشين وتاكتب الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هاد بريس.